أهلا بيكم وهنبدأ النهاردة مع بعض سلسلة جديدة بتتكلم عن الصوت الداخلي. طيب، يعني إيه الصوت الداخلي أو مين اللي بيتكلم جوه دماغنا؟ عمرك سمعتي صوت جواكي بيقولك مش هتعرفي أو بيقولك جربي يمكن تنجحي المرة دي؟ هنعرف مع بعض الصوت ده جاي منين ويتكون إزاي ونحاول نفهمه ونصدقه بدل ما نخاف منه. طيب، الصوت الداخلي ده هو عبارة عن الحوار اللي بنعمله بيننا وبين نفسنا. الحوار ده أوقات بيكون عبارة عن كلمات، وأوقات تانية بيكون عبارة عن أفكار، وأوقات تالتة بيكون عبارة عن إحساس. ممكن نعمل ده بشكل واعي واحنا مدركين وفاهمين وسامعين الصوت ده، وممكن نعمله بدون وعي. والإحساس ده ممكن يبقى إحساس بالراحة أو إحساس بعدم الراحة أو القلق، التوتر. زي ما تروح حتة تحس إن أنت مش مرتاح بس أنت مش فاهم أنت مش مرتاح ليه، أو تجيلك فكرة أنت مش عارف تترجمها مش فاهمها. كل اللي نقدر نقوله إن كل إنسان عنده صوت جواه بيكلمه طول الوقت. أوقات الصوت ده بيكون لطيف وبيشجعنا وبيفكرنا إننا نستحق، وأوقات تانية بيكون قاسي بينتقدنا ويلومنا على كل حاجة. في الحقيقة الاتنين جزء مننا، الصوت ده مش عدونا، هو مجرد انعكاس للتجارب والطريقة اللي احنا بنفهم بيها نفسنا. طيب، يبقى الصوت الداخلي ده هو الحوار الدائم اللي بنعمله بيننا وبين نفسنا. ممكن يبقى كلمات، ممكن يبقى أفكار، ممكن يبقى إحساس. طيب، الصوت ده أصلا اتكون إزاي؟ اتكون من 3 حاجات. لا إما التربية، الطريقة اللي أهلنا كانوا بيتعاملوا معانا بيها في الفترة اللي احنا كنا لسه فيها أطفال ولسه بنتكون، تمام، أو التجارب اللي احنا عدينا بيها، وبرضه ده بنسبة كبيرة واحنا أطفال. لأن واحنا كبار احنا لسه عايشين بتجارب الطفولة ومشاعر الطفولة. يعني لو احنا مثلا واحنا صغيرين اتحطينا في موقف محرج، لما بنكبر واتحطينا في نفس الموقف هنعيش نفس مشاعر اللي احنا عشناها واحنا اطفال. طول ما احنا ما فتتناش المشاعر دي والتجارب دي وفهمناها، عقلنا هيفضل يفكرنا بيها. وطبعا احنا وضحنا النقطه بتاعت ان عقلنا بيعيد لنا التجارب دي ليه في فيديوهات سابقه، ولكن التفكير خلينا نوضح النقطه دي تاني. عقلك عنده تصور ان انت ما عندكش نسخه من المواقف دي والحاجات المؤلمه اللي انت عشتها، تمام، غير معاه هو بس اللي معاه النسخه الاصليه، هو بس اللي معاه النسخ كلها اصلا. فعقلك لما بيعيدها وبيفكرك بيها بيفكرك بيها من باب ان هو بيحميك، من باب ان هو خايف عليك، من باب اللي هو بيقول لك خلي بالك عشان ما تقعش في نفس الغلطه دي تاني. طيب، علشان نطمن عقلنا ونقول له ان احنا خلاص فوقنا ومش هنعيد التجارب بتاعه الطفوله دي تاني ومش هنتحط في نفس المواقف المؤلمه دي تاني، لازم نتكلم عن المواقف دي او نكتبها. المهم ان احنا نعبر عنها ونفهم عقلنا بالطريقه دي، سواء بالقراءه سواء سوري بالكتابه، او هي يعني هو افضل الكتاب، او ان احنا نتكلم بيها نتكلم عنها مع حد. احنا بنقول لعقلنا كده ان بقى في نسخه تانية غير النسخه اللي عندك، فاهدى انت، فبعد كده مش هيفكرك بيها تاني. بس عشان كده انا بقول مواقف احنا ما فتتناهاش، ما اتكلمناش عنها وعبرنا عن مشاعرنا وقتها كانت ازاي، وفهمناها وحطيناها في الاطار الصح اللي واحنا كبار دلوقتي واعيين شايفينها صح. يعني شايفين ان احنا مثلا واحنا صغيرين الموقف ده انا كنت صغير ما كنتش قادر احمي نفسي فحسيت فيه بالظلم، لكن انا دلوقتي وانا كبير انا قادر احمي نفسي فمش هحس احساس الظلم ده تاني، او مش هحس المشاعر الخوف اللي انا حسيتها دي تاني. تمام. طيب، نرجع تاني للصوت الداخلي، بس احنا كان لازم نوضح النقطه دي عشان لو في حد ما شافش الفيديوهات السابقه يبقى فاهم النقطه دي. تمام. فاحنا قلنا كده ان الصوت الداخلي ده بيتكون من تربيه اهلنا لينا، تمام، لو كانوا اهلنا بيشجعونا او بينتقدونا فالصوت ده هيبقى صوره او انعكاس للتربيه دي. تمام. النقطه الثانيه التجارب اللي احنا عدينا بيها سواء واحنا اطفال او واحنا كبار واحنا ما اتكلمناش عنها وعالجناها وحطيناها في الاطار الصح. او الحاجه الثالثه هي نظرتنا لنفسنا والناس. دول ال3 حاجات اللي الصوت الداخلي ده بيتكون منهم. طيب، لو انت طول الوقت بتسمعي نقد من اهلك فالصوت الداخلي بتاعك ده هيبقى نسخه من النقد ده. لو كنت اتعلمتي وانت صغيره التشجيع، فهتلاقي نفسك الصوت الداخلي ده بيشجعك حتى في وقت الغلط، والصوت ده حنين عليكي. تمام. طيب، انواع الصوت الداخلي ده ايه بقى اصلا؟ هما 3 انواع. لا اما صوت ناقد، وده بيخاف عليك اصلا من الفشل فبيحاول يحميك عن طريق ان هو يلومك او يخوفك. انتوا فاهمين يا جماعه الموضوع عامل ازاي؟ يعني احنا فعليا محتاجين ومهم جدا جدا ان احنا نقرا ونفهم عن نفسنا عشان نعرف نتعامل معانا، عشان سبحان الله بجد ربنا يعني لما هتفهموا عن نفسكم هتفهموا يعني ربنا بجد خلقنا حاجه عظيمه. تمام. انت متخيل ان الصوت ده بينقضك عشان يحميك، عشان هو خايف عليك من الفشل، علشان هو آه، مش عشان يضرك. يعني هو غصب عنه اتربى على النقد، فبيحاول يحميك عشان محدش ينقدك. انتوا فاهمين السيكولوجيه بتاعتنا عامله ازاي؟ والوعي واللاوعي بيأثروا فينا ازاي؟ فمهم جدا ان احنا نفهم نفسنا. تمام.
او الصوت التاني بقى هو الصوت الداعم. الصوت ده بيشجعك، لكن الصوت ده كمان واقعي شويه. يعني هديكم مثال تاني دلوقتي. تمام. الصوت التالت بقى، الصوت التالت ده الصوت الحقيقي، اللي هو الجوهر بقى، الهادي، اللي بيظهر كده في لحظات الصدق والتأمل. في المثال هيوضح المقصود هنا ايه. في الصوت الناقد هتلاقيه بيقولك انت فشلتي تمام. الصوت الداعم هتلاقيه بيقولك ايه، المرة دي ما نجحناش بس ممكن نتعلم. الصوت الحقيقي بقى هيقولك انا حاسس ان انت زعلتي، بس عايزة افهم انت زعلتي ليه. هتلاقيه بيحاول يراعي مشاعرك ويترجم اللي انت حسيتيه ويتفهم ويبقى حريص ان ما يبقاش فيه سوء تفاهم. الموضوع تجربة وعدت وفشلنا وي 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 وكل ده، بس انت زعلتي، انت كويسة. ده الصوت الحقيقي. تمام. طيب ليه مهم ان احنا نسمع الصوت ده؟ لان ببساطة الصوت ده هو اللي بيوجه قراراتنا بدون ما نحس. لأن الصوت ده لما بنسمعه بوعي ونبدأ نفهم إحنا ليه بنختار ده وليه بنتصرف بالطريقة دي. تمام. فببساطة الصوت ده عبارة عن البوصلة اللي إحنا بنتحرك وبنعمل كل حاجة على أساسها. طيب البوصلة دي لو مش نظيفة أو يعني مش شغالة صح، هتوجه قراراتنا وهتوجه حياتنا لمسار مش صح. طيب ايه اللي احنا محتاجين نعمله؟ ان احنا ننظف البوصلة دي شوية علشان تشتغل بشكل صح. تمام. طيب اخيرا مطلوب بس تمرين بسيط نعمله. جربوا النهاردة تكتبوا اي فكرة بتعدي على بالكم لما تغلطوا او تترددوا. هل الصوت اللي جواكي ده كان بيهاجمك ولا بيطبطب؟ بس اكتبي ده من غير اي احكام، ما تحكميش على نفسك في اي حاجة، اكتبي بس. تمام. واخيرا باكد ان الصوت الداخلي ده مش عدوك، هو محتاج ان يسمعك زي ما انت محتاجة انك تسمعيه. تمام. المرة الجاية هنتكلم عن الصوت الناقد اللي ساعات بيكون أقسى من أي حد تاني في حياتنا.